سلام اختي، قلتي لي بشحال؟ كل حاجة وثمنها على حساب شحال من متر بغيتي، 5 متر، 4 متر، على 2.5 مثلا عرض، على 3 عرض، على متر عرض، الله اعلم انتي اش بغيتي. وما عرفتش انا فين انتي، واش في تركيا ولا في المغرب؟ ما عرفتش، حيت الا كنتي في المغرب غيكون فيها حتى الشحن، والا كنتي في تركيا يعني راكي قريبه غتطلع لك رخيصة وفابور. هانتي هذه خديتها انا، غادي نصيفطها للمغرب. خديت ثلاثه، خديت هاد اللون، ها هو راه، واخا ما غاديش يبان لك. بنات، الزرابي تاع الحرير، هاد الزرابي البنات تاع الحرير، شي حاجة واعرة وخفيفه، وماشي تقولي خفيفة والظهر ديالها بحال واحد الزرابي واخداهم انا، يعني الظهر ديالها بلاستيك كيكون من هنا. هذه لا، هذه ها نتوما قربكم الزربيه اكثر، واعره، شي حاجة واعره. هادو انا خديتهم، غادي نصيفطهم للسيدة للمغرب، يلا تقديتهم ليها. هذا الوزن ديالها. المهم بقاو معايا نوريكم اللون الاخر عاوتاني اللي خديت. هذا اللون الثاني البنات، نقولش لكم اختي، ها نتوما الظهر ديالهم كيفاش داير. وها انت اختي، او راه بر عليا صالتك، اللون اللي بغيتي والطلامط اللي كنتي دايرة تقدري ديري الزربيه في اللون تاع الطلايمطات. ما نقولش لكم البنات، شي حاجة واعره. انا ما يعني ما درتهم غير في البيت، ما فيا اللي يبقى يحل فيهم كاملين. شوفوا الزواقه الوسطانيه، ها هي هذه الزواقه الوسطانيه، شي حاجة واعرة البنات، ماشي ثقال بزاف وماشي خفيف بزاف. المهم 5 تقدر تكون فيها شي 4 كيلو بعدا، 5 متر على 2.80 تقدر تكون فيها شي 4 كيلو هكاك. وشي حاجة زوينة البنات، والله القسم. كيف ما كتشوفوهم، قرب لكم نقرب لكم حتى الظهر. انا نوريكم تاع البلاستيك اللي واخدين حنايا خفاف كيفاش دايرين. ودابا جبت لكم هادو اللي كناخذ انا للدار خفاف، كنصبنهم في الماكينه. هادو البنات الظهر ديالهم كيف ما كتشوفوا بحال البلاستيك، خفاف يتصبنوا في الماكينه. انا ما عنديش كاع، ما عنديش مع دوك الثقال. وهيكا هادو رخاص وخفيف، هادو رخاص وخفيف. اللي بغى هادو نمرتي محطوطة في التيك توك، واللي بغى هادو راه نمرتي ويعطينا العبارة نعطيه الثمن. عجبكم الحال مرحبا، ما عجبكمش مرحبا، كلشي بحال بحال. هادشي اللي كاين البنات، هذا هو فيديونا على هاد السؤال تاع هاد البنت.